شباب عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. احنا النهارده هنعمل حاجه لذيذه جدا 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 في بلندر. هنعمل يعني صور جامده جدا للسماعه دي. بص اصلا التفاصيل والريندرز وبتاع وكده، فهنطلع صور حلوه جدا. هنطلع الصور دي، فيلا بينا نبدا. انت هتفتح بلندر هتلاقيه بالشكل ده، واول حاجه وقبل اي حاجه هتقوم شادد كده اكس ديليت. اول حاجه احنا عايزين الهيدفون بتاعتنا، فانا كنت جايبها من موقع لذيذ جدا اسمه سكتش فاب. سكتش فاب ده موقع بيبقى فيه موديلز، انتريور، عربيات، كل اللي انت تتمناه. في حاجات بفلوس وفي حاجات مش بفلوس. فاحنا لو كتبنا هنا، لو كتبت في سكتش فاب هيدفون مايكروسوفت هتلاقي دي ببلاش. انت اصلا يعني ممكن تحمل اي حاجه، هتلاقي في حاجات ببلاش وحاجات بفلوس. طب ازاي تعرف الحاجات اللي ببلاش وحاجات بفلوس؟ الحاجات اللي ببلاش هتلاقي في علامه التحميل هنا عادي جدا غير فلوس، وهنا بصوا علامه الدولار، واحنا طبعا ما بندفعش في الحاجات العبيطه دي. المهم احنا هنحمل دي، ندخل عليها كده. بصوا اصلا التفاصيل، يعني بصوا اصلا، يعني مش هتكلم، يعني بصوا اصلا ده السماعه اللي هتتكلم. لو دوسنا داونلود 3 دي موديل، لو انت لسه جديد فاتح الموقع هيقول لك لوجن. انا مسجل عادي فقشطه كله تمام. هنحملها في صيغ كتير، هنحملها اللي هي بلا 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 دي، وندوس داونلود كده. طبعا انا محملها فمش هحملها تاني، انت بس احفظ مكانها. ايوه GLTF، انا معرفش ايه البلا بلا بلا ده. المهم هتسحب دي كده وتوديها كده وتدوس امبورت. هتحمل بس شويه كده، هتلاقي اصلا مفيش حاجه حصلت. هتقولي طب ليه يا ابو حميد مفيش حاجه حصلت؟ اقول لك انت اصلا لو طلعت فوق هتلاقيها ان هي يعني فاهم، السماعه اكبر من حياتي، يعني السماعه قد الديناصور. لو دوست نقطه كده على الكيبورد هتوصل لها كده عادي. اس كمان جي زد كده، زد، ونحط الامتي دي في النص. دي امتي يعني راكب فيها كل حاجة، بحيث ان احنا مش لازم نمسك كله بعد كده ندوس جي. فاحنا هو رابط لك كله في دي جي كده، هتمسك دي بس وتحركها. طيب عايزين بقى نبتدي نشتغل لان احنا ما اشتغلناش لغايه دلوقتي. نظبطها بس في النص كده، عشان انا اصلا عندي وسواس من الحاجات دي، اقعد اظبط في الحاجات مليون سنه. ما تسألنيش، انا ممكن اقعد 4 ساعات بظبط في حاجه عادي. لو جينا هنا في الريندر هتلاقي ان انت شغال اصلا ايفي، بس انت عارف تشوف شويه. هو مفيش اضاءه طبعا، في الدنيا مظلمه. لو جيت هنا في السوليد فيو تاني، وجيت هنا في الريندر بروبرتيز، وجيت هنا في الايفي، عايزين نشتغل على سايكلز عشان يبقى واقعي اكتر وبتاع. طيب هنا سي بي يو، احنا مش عايزين السي بي يو اصلا، احنا عايزين جي بي يو عشان يبقى اسرع وبتاع وكده. ده لو انت عندك كارت شاشه تفعله. طيب انت ممكن يكون عندك كارت شاشه بس برضو لما بتدوس عليه في حاجه غلط هنا بتحصل. تعالى اوريك ازاي تفعله. لو جيت هنا في الايديت بريفرنسز، تيجي انت في السيستم تخليها اوبتكس، انت تفعل كارت الشاشه وما تستسكاش بقى وتعمل فيها صايع وتقوم مفعل البروز معاه على اساس يعني ان هيعمل ريندر بالاتنين. ده عبط. فالمهم بعد ما تفعل دي بس تقوم هنا سيف بريفرنسز زي الفل كده، والدنيا في السليم جدا. طيب لو جيت هنا في الريندر هتلاقيه هنا تقل شويه، احنا مش شايفين حاجه عامه يعني. طيب اول حاجه قبل اي حاجه عايزين نعملها هي ان احنا نجيب شيفت ايه بلا ار اكس 90. انا قلت لكم ان اللايت لذيذ جدا، يعني انت تعرف تطلع مشهد مفيش منه اتنين بحاجه بسيطه جدا. اس كده 1 اس، هفهمكم البلان دي هتعمل بيها دلوقتي. هتعمل بيها ايه؟ اس كده ونرجعها جي واي كده لورا شويه. انا بس عايز اعمل حاجه لذيذه جدا. لو انت جيت هنا وقمت ساحب كده، في حاجه كانت بتتعبني. انت ممكن وانت بتسحب تقعد تبوظ الدنيا وانت مش عارف بتعمل ايه. انت هتسحب هنا في النص، هتخلي دي انت شايف فيها، نحط مثلا وليكن الكاميرا بتاعتنا، وهتلاقي عامة ان الكاميرا مش مظبوطة. يعني لو دوسنا هنا الزيرو تلاقي ان هي باصة في حتة اصلا ملناش دعوة بيها. فلو جيت هنا في اوبجكت بروبرتيز هتلاقي الروتيشن عبيط زي العبيط، عامل ارقام غريبة هنا. هو باصص في حتة اصلا يعني مش عارف باصص فيها ليه. هي بتبقى عدسة الكاميرا كده. لو شديت كلهم دول كده مرة واحدة ودوس زيرو هتلاقيها بصت لتحت. طب احنا ليه بصينا لتحت؟ عشان نعرف نشوف هنبص لها فين. احنا طبعا شغالين على الاكس، انت ممكن تبقى شغال على الواي عادي، فاحنا شغالين على الاكس. هنخلي دي 90 كده كده زي الفل.
الدنيا حر اوي يا جماعة، وانا اصلا عندي برد، فياريت تحط لايك وتنشر الفيديو مع صحابك اللي بيبقوا عايزين يتعلموا، عشان انا طالع عيني. انت ممكن تسيبها بالعرض عادي، بس انا كنت عاملها بالطول. فانت لو جيت هنا كده، دي بقى مقاسات الكاميرا، دي الاكس 1920 ودي 1080. فاحنا بالذكاوة كده، بالذكاوة عايزين نخليها بالطول يعني العكس، فهنخلي في 1080 فوق، خلي دي 1080. هتلاقيها ان دي قد بعض. بصوا قلبت اللي هي زي مقاس الانستجرام. هنخلي دي 1920، هتلاقيها بالطول كده. وجي واي نبعدها كده شوية. واخر مرحلة، او مش اخر مرحلة، مرحلة مهمة، لو جينا هنا مسكنا البلان بتاعتنا دي، وجينا هنا في الماتيريالز دوسنا نيو، جينا هنا في دوسنا هنا كده، هندور بقى على ايميشن. اهي ايميشن، هتلاقيها بتنور. والكاميرا دي انا همسكها عامة عشان بتزاول منها، وهفتح حاجة اسمها فيو بورد ديسبلاي، والباسبورت اوت هتخليها 1 كده عشان تبقى الدنيا مضلمة، فاهم يعني؟ حاجة لذيذة كده بتروشها. طيب ايه اللي هنعمله تاني؟ اول حاجة هنمسك دي ونخليها كده مثلا 3. الاضاءة يعني عشان كانت الاضاءة باهتة اوي. عايز بس اوريك حاجة، لو انت جيت هنا دوست الت كده وشديت، قفلت دي يعني وقفلت دي، بصوا هتلاقوا ان الازعاج ده اتشال. تاني حاجة هنعملها ايه؟ انا نسيت تاني حاجة هنعملها. كنا هنمسك الكاميرا دي، الكاميرا بتاعتنا اللذيذة الجميلة، هنمسكها كده وهنيجي هنا فوكال لينس. دي حاجة هيعرفها الفوتوغرافرز بقى واللي كانوا شغالين في الفوتوشوب وبتاع. فاحنا ممكن نخليها 180 بدل 50 او كده، يعني بتبقى لذيذة اكتر، يعني بتدي حاجة لذيذة كده. كده 100. لسه برضو الدنيا مظلمة، اي نعم الخلفية بقت بيضة، بس برضو يعني انا مش شايف حاجة. شفت ايه كده، لايت، اريا لايت، و ار اكس 97 عشان نطلع فوق كده في التوب. انت ممكن برضو تتنقل من هنا اكس بتاع، احنا هندوس زد كده ننتقل لفوق، جي كده ونجيبها هنا. اوعى يا جماعة عشان في غلطة كبيرة هقولها لكم بعدين يعني. هنلف دي كده شوية استنى نلفها كمان. انا قلت لكم بقعد اظبط كتير فشخ عشان المشهد يطلع جامد كده. ال البار بتاع الاضاءة 10 اصلا في المية يعني، او مش في المية، هي 10. دي حاجة خفيفة جدا يعني. احنا ممكن نخليها يعني قول مثلا 500 مثلا، 500. تقول لي ايه الشكل المعفن ده يا احمد؟ اقول لك اصبر بس. اس زد كده نكبرها بالطول، اس اكس اكس يعني اس اكس كده، اس اكس كمان يعني، انت فاهم بقى. هنجيب دي شيفت دي كده وننقلها هنا ار كده، جي كده كده بقى عندنا واحدة هنا وواحدة هنا. طيب ايه اللي المفروض نعمله تاني؟ شيفت ايه، اريا لايت، جي زد، عشان ننور الحتة اللي فوق اس كده، ونخلي دي حاجة بسيطة وليكن 50 مثلا. انا كنت اعملها كده يعني. انت بقى يعني فاهم، انت بتقعد تجرب كتير كتير قوي يعني، عشان يعني فاهم، عشان المشهد يطلع حلو معاك. انا بقعد اجرب كتير قوي يعني. المشهد ده اللي بخلصه لك في ثواني قعدت فيه كتير. شفت دي زد كده ونلف كده ار على السماعة من تحت، تبقى منورة من فوق ومن تحت. هتقول لسه الشكل يقرف وزبالة وزي القرف. اقول لك ما تقلقش. انا برضو وانا قاعد شغال كده لقيت المشهد معفن كده. لو احنا جينا في الريندر بروبرتيز وقمت نازل كده على الكالر مانجمنت وقمت فاتحها، وقمت جايب الاي جي اكس دي خليها فيلمك، لقيتها وحشة. اي جي اكس تاني، وقمت مخلي دي بقى يعني حدة الكونترست. فاحنا هنخليها فيري هاي كونترست. بصوا بقت عاملة ازاي يعني، انا مش هتكلم اصلا يعني. بصوا بقى في كده حاجة حلوة. هنفعل الكيرفز دي واوريكم الكيرفز دي ايه. دي لو حطيت نقطة كده في اي حتة تعجبك، نقطة هنا مثلا، انا بحط نقطة في النص. لو عليت كده الاضاءة هتعلى، لو وطيت الاضاءة هتوطى. انا حاسس ان الكونترست عالي، فانت ممكن عادي تيجي تحط هاي كونترست عادي احسن من. بصوا يعني كده بقت نون، كانت نون من غير حاجة، كده هاي كونترست.
حاجة زي الفل، حاجة زي الفل جدا. تاني حاجة بقى اللي بتدينا عمق في المشهد او حلاوة كده، هي ان الاضاءة ما تبقى صافية كده. اي نعم الاضاءة بقت لذيذة حلوة. الحديد اصلا ماتيريال الحديد، بصوا الماتيريال بتاع السماعة جامد اوي يعني، جامد يعني. ف عايزين برضو ندي حاجة لذيذة. شفت ايه؟ دي حاجة بتبقى اسمها جوبس، بس انا هضحك على البلندر واحطها بطريقة تانية. شفت ايه كده؟ هنجيب اريا لايت بتاعتنا برضو اللي مش بنستغنى عنها، جي واي كده وار كده، نلفها عليه كده. طيب اس اكس اكس كده، اس زد لا، اس زد عادي، ونصغرها كده. تقول انت ليه بتصغرها قوي كده؟ احنا كده هنتعمي. اقول لك لا، انت مش هتتعمي ولا حاجه، انت هتعرف احنا بنعمل ايه. وشفت دي كده، وجي زد تحت تاني. شفت دي وزد نجيبها تحت تاني. احنا كده بقى معانا تلات اضاءات مش عاملين اي حاجه في المشهد. تيجي بقى حته السبريد بتاعنا الجامد قوي اللي هو بيفرق عن اي حد للتاني. لو انت لعبت فيه شويه هتطلع مشهد خرافي. لو انت جيت هنا جبت مثلا الاضاءه دي وخليتها، انت كل ما بتقلل الحده بتاعت الاضاءه بتزيد. طبعا احنا مش شايفين حاجه لان الاضاءه اصلا 10 يعني، فاهم؟ خليها 100 كده، ونخلي دي 5، ونخليها 500 دي الباور. انا مش عارف مفيش حاجه باينه ليه، هو حالف تقريبا. يزد كده، ايوه بصوا. هتقولي دي معفنه يا عم، اقولك ان احنا معلينها 500 وده كتير فشخ، فهنعليها على 100 كده برضو كتير فشخ، 50 كده. والسبريد ده ما ينفعش يبقى حاد كده قوي لان ده هو مش نور شمس يعني، فهنخليها 15. بتدي يعني، فاهم اللي هو بتدي احساس كده. غير كمان ان انت لو لفيتها كده ار كده، بتدي حاجة لذيذة جدا يعني، حاجة لذيذة خالص. جبت دي كده جي زد كده وار اس اكس اكس تكبر في اتجاهها كده، وزودت دي 50 وعملنا دي 15. هتلاقي برضو اضاءة كده. وجبنا دي لفيناها كده مثلا و50، ودي 15. بصوا بقت عاملة ازاي. معلش يا جماعة انا صوتي منبوح، مش عارف انتوا هتاخدوا بالكم ولا لأ، بس انا فعلا صوتي منبوح، بتكلم بالعافية. اس زد كده ونصغرها كده. ممكن نقلل سبريد كمان نخليه حاد اكتر، 5 كمان، ونقلل دي 20 كده. انا مبسوط جدا. فبقى نبتدي بقى، احنا خلاص كده خلصنا كل حاجة وكله تمام. انت ممكن عادي تشيل دي اصلا، انت مش محتاجها في حاجة. انا ممكن اسيبها كده او اخليها، انا كنت عامل دي فوق كده خالص يعني كده يعني. ساعات مش عارف مديها شكل حلو ولا لا، بس انت ممكن تشيلها عادي. ودي كده، دي بقى ممكن نعمل لها انيميشن يعني. بصوا كده وهي طالعة كده، بصوا يعني حاجة جامدة لسه جايلي دلوقتي. طيب نيجي هنا في السوليد، ندوس كنترول اس عشان تسيف. بعد ما تسيف، لو جيت هنا في ريندر ايمج ونشوف الصورة طالعة معاك ازاي. طبعا الغي تاني عشان احنا نسينا نعمل حاجة كارثية ممكن الجهاز ينفجر مننا. اتأكد ان انت على كارت الشاشة لو انت عندك كارت الشاشة، واتأكد ان انت على سايكلز، وهتلاقي ان الماكس سيمبلز دول، تعال افهمك دول ايه. ده الفيو بورد ده يعني، ده الماكس سيمبلز بتاعت الفيو بورد. انت مش ممكن ما تكونش فاهم ده ايه. ده 4096 سيمبل، يعني بمعنى ان البيكسل الواحد في الصورة فيه 4096 بيكسل، او قصدي سيمبل. ايه الهبل يعني؟ انت متخيل الكمبيوتر ممكن يقول لك كلمة وحشة اصلا بعد ما تدوس ريندر وانت سايبه كده. فعشان الكمبيوتر ما يتضايقش، فانت هتخليه رقم. وبرضو مش هتاخد يعني، انت لو خليت الرقم ده ورندرت ما تفتكرش ان الكواليتي هتطلع عالية فشخ يعني، لا هتطلع عادية جدا، انت مش هتاخد بالك اصلا. فهنخلي دي 200، ونخلي دي 200، ونخلي دي كده اتش دي. لو عملناها 2K 200 كده ودوسنا انتر، بصوا كده بقت 2K، واحنا كده عملناها 2K. فلو جينا هنا ريندر ايمج كده، احنا اطمنا كل حاجة تمام ومية مية.
فهتلاقي ان هو بيرندر طبعا 2K. انت ممكن جهازك مستحملش اعملها HD وبرضه الجودة تطلع تمام يعني زي الفل. هعملها 2K عشان اوريك التفاصيل اللي في المشهد. هو اصلا بصوا لسه ما رندرش التفاصيل عاملة ازاي. حاجة مش معقول يا جدعان، حاجة مش معقول. كمبيوتر هنج لو قفل انا هفشخ الدنيا. بصوا التفاصيل يعني، بصوا اصلا يعني انا مش عارف اقول ايه. انا مش عارف طبعا ليه الريندر طالع بالخرا ده. دي مش جودة بني ادم دي اصلا. ممكن تكون الاضاءة اللي ورا تقيلة شوية. هنلغي كده. هو ده بقى فايدة الريندر، ان انت تشوف بقى المشهد بتاعك عامل ازاي وبتاع. هنمسك البلان كده ونخليها 2 كده، ونخلي دي فول HD. بس دلوقتي هتبقى برضو الكواليتي عالية عادي، و F12. هتلاقي ان الصورة دي طلعت معاك صورة جامدة موت. تعال اقولك بقى انت ممكن قادر بالمشهد ده تعمل ايه. لو جيت هنا في الريندر وجيت في الان، انا بقى اقولك على حاجة لذيذة. بدل ما انت دلوقتي عايز تعمل ريندر لزاوية تانية، فانت هتروح كده تمسك الحتة دي وتقوم لاففها كده وجي زد كده. قال يعني دي هتديك الزاوية اللي انت عايزها. فانا تعالى اقولك على حاجة جامدة موت. لو انت جيت هنا دوست ان، جيت هنا في الفيو، جبت كاميرا تو فيو، هتلاقي ان انت عمال تتحرك. لو انت بتتحرك في الفيو كأنك بتتحرك جوه الكاميرا. فانت بقى بتقعد تشوف الزاوية اللي انت عايز تعمل لها ريندر. طبعا دي هتلاقيها محدودة شوية، فممكن تمسكها SX كده عادي، عادي جدا يعني، محدش هيقولك لا. بصوا ممكن ترندر حتة زي دي مثلا. بصوا عادي جدا حتة زي دي تبين تفاصيل الهيدفون بتاعتنا. حتة زي دي كده. استنوا نيجي هنا، هي راحت فين؟ ايوه كده. كل ده في استطاعتنا احنا ممكن نعمله. يعني احنا لو جبنا هنا مثلا زاوية زي كده كده، انا عجباني مثلا، ودوسنا ار كده. لا نمسك الكاميرا الاول، ندوس ار. يعني زاوية كده زي دي حلوة ولذيذة وبتاع كده. وجينا هنا في الريندر تاني، ريندر ايمج، نشوف الدنيا عاملة ازاي. ملهاش حل على رأي مكاوي، ملهاش حل. ده جمدان. ده ده مش طبيعي. لو جينا هنا في اليو في اديتور وجينا هنا وكتبنا هنا في السيرش ريندر ريزلت ايه، هتلاقي الريندر اللي احنا عملناه دلوقتي. فاحنا خلاص استقرينا على دي. لو جينا هنا انت بقى قادر تعدل وانت عامل ريندر عادي. لو جيت هنا very high contrast مثلا، بصوا لا مش طبيعي يا جدعان. ازاي بقى تحفظ الصورة؟ هتيجي هنا خلاص بعد ما خلصت كل حاجة ايمج سيف از، تحفظها في المكان اللي انت عايزه وتدوس سيف از ايمج. وكده احنا نبقى عملنا ريندرز السماعة بتاعتنا. وانت قادر بقى تطلع حرفيا صور زي اللي احنا عملناها. صور بصوا قادر حرفيا تلف بالكاميرا وتطلع مليون صورة. وان شاء الله احتمال كبير في الفيديو الجاي نعمل فيديو تاني عن انيميشن. انا ده كنت اعمله انيميشن، هنعمل انيميشن غير ده. فاهم؟ ما تنساش الاشتراك وتتابعني، ويلا سلام، استناني في الفيديو الجاي.